أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. صدق الله العظيم. السلام عليكم. عرف التاريخ عدة تقلبات بالسلب والإيجاب، فبعد الطغيان وكثرة الحروب ومطامع الإنسان المادية ونكرانه لمحاسن الخلق، أرسل الله عز وجل رجلا يحمل مهمة إصلاح البشرية، وهو النبي الخاتم محمد صلى الله عليه وسلم. فقد جاء برسالة عظيمة ستغير مجرى التاريخ، كيف لا وهو من كتب اسمه في عرش الرحمن. فقد أتى بتعاليم وسلوكيات تتماشى وما يأمرنا به الله عز وجل، حيث كانت هذه السلوكيات هي لبنة الحضارة الإسلامية. فهلما لنقلب بين مخطوطات هذه الحضارة، فلنبدأ على بركة الله. لكن فضلا وليس أمرا، المرجو الاشتراك وتفعيل الجرس كي يصلكم كل جديد. الحضارة الإسلامية هي ما منحه الإسلام للعالم من قواعد راسخة ومبادئ عظيمة وقيم أصيلة قدمت النفع للبشرية وأسهمت في رفع سوية العالم، وذلك من خلال منظومة الإسلام التي تستمد فضلها من مصادر التشريع الإلهي، والذي ينفع الناس في دينهم ودنياهم. فالحضارة الإسلامية قد شملت كافة جوانب الحياة بماديتها وقيمها المعنوية، ولهذه الحضارة تاريخ أصيل وعريق يعكس مدى صدقها ومدى قوتها بين بقية الحضارات. ويكفي القول إنها حضارة تستمد أصولها من الدين الإسلامي الشامل لكل شيء. يرجع تاريخ هذه الحضارة حين انتشر الدين الإسلامي وبدأت الدعوة إليه، خصوصا حين تأسست للمسلمين دولتهم وعاصمتهم النبوية في المدينة المنورة، وذلك بقيادة النبي الكريم عليه الصلاة والسلام، والتي بدأت منها أول أيام الحضارة الإسلامية، حيث اعتنت بجوانب الحياة الإنسانية والدينية على حد سواء. فقد سنت التشريعات القضائية العادلة وطبقت أحكام القانون الإلهي في الأرض، والذي يعود بالحق على أصحابه وينزع الظلم من أيدي الظالمين. وهذه أهم مقومات الحضارة الإسلامية. امتدت سلسلة تاريخ الحضارة الإسلامية في عهد الخلفاء الراشدين الذين انتهجوا المنهج النبوي في الأرض، فوسعوا رقعة البلاد الإسلامية ونشروا فيها القيم والمبادئ التي هي صلب هذه الحضارة، واستمروا على طريق العدل والتشريع الحكيم. وجاء بعد ذلك الأمويون والعباسيون وغيرهم الذين أقاموا حضارة تمتد جذورها إلى مبادئ الإسلام وقيمه، فاعتنوا بالعلم وأسسوا حضارة علمية لا تضاهى، حيث انتشرت وخصوصا في زمن العباسيين الحركات العلمية والصناعية التي ظهر فيها العلم بأبهى حلة، وبرز العلماء في شتى المجالات، فكانت حضارة علمية تلدة. وكذلك الحال في التطور العمراني وفنون البناء الإسلامي الراقي، خصوصا في عهد الأمويين، وكذلك حضارة الأندلس الجميلة.
موضوع الحضارة الإسلامية موضوع طويل جدا، ولا تسعنا حلقة واحدة لتبيان هذه الحضارة في شتى جوانبها، فهي بحر من المعارف والهندسة والعلوم، وكذا الآداب والشعر، ولا ننسى الشريعة والأخلاق والأسس الدينية. نرجو أن نكون قد سردنا لكم بإبداع مفهوم الحضارة الإسلامية. انتظرونا في موضوع الحلقة القادمة، ألا وهو لابو لابو، السلطان الفلبيني المسلم الديانة، ووقوفه الصلب ضد الإسبان. دمتم في رعاية الله وحفظه، ولا ننسى رسالتنا في الأخير: لا تجعلوا الحمق مشاهير.